احنا لنا في مشاكل، اولا تعطيل العمل، ثانيا اللي مش تدخل تخدم اي شركة سواء في سوسة سواء في كامل تراب جمهوريه. كلم حضرة السيد الرئيس الجمهورية سي قيس سعيد اتلهى بينا. احنا مناسبة احنا شباب تو قاعدين بطال ومعرسين بصغيراتنا قاعدين بطاله، وتو الاكثرية في ولاية سوسة باش تدخل سواء تخدم في السبيطار. يعني وقت، اعوذ بالله من كلمتين، وقت في السبيطار فرحات حشاد صارت فيها مشكلة كبيره، وصلت اني دفعت على الطبة وكل شيء، طلبت شغل من عند المدير العام تاع السبيطار، قلت راني طالب شغل وكل شيء. إيه مشكلتي في الخدمه، يعني هاي هذه بنتي وقعدت بطال، قعدت بطال وكل شيء. المشاكل معناها اللي يعني لوج معناها على الخدمه، على الشغل، على الخدمة وشغل. نطلب من حضره السيد الرئيس الجمهورية اتلهى بينا ونقص من المعارف في معناها في خدمات العمومية الكل اللي عندهم في الشركات، معناها اللي يخدم في عموميه كما السبيطارات كما دار الماء كما بلديات. الاكثرية بلديات يستعملوا فيها دخلوا ولاد عم وولاد خالات في بعضهم بالمعارف، كل شيء بالمعارف، بالمواصلات، بالرشوات. عندك ما توكلني تفضل ادخل اخدم، ما عندكش اقعد هكاك.